أنغام قالت عنك مطربة شعبية وما في ابدا ماخذ عليا اذا الواحد بيكون مطرب شعبي او مطربه شعبيه، لذلك قلت عنا انه صوته محدود. لا، المطرب الشعبي مع احترامي مطرب محدود، يعني بيغني بس اللون الشعبي. لحظه، المطرب الشعبي بيغني فقط اللون الشعبي. يعني عدويه مثلا لو جه غنى لك دلوقتي بتوحشني مش هتصدقه، صح ولا لا؟ فهو بيغني استاذ في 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 في, في لونه اللي بيقدمه. انا اعتقد ان انا قدمت الوان كتير، فما ينفعش حد يحددني في لون واحد. انا ما زعلتش من كلمه، انا بس مش عايزه حد يحددني لاني بقول بغني كل الالوان. بس معايا ولا بتكلم كلام غلط؟ اليوم انت وانغام شو حبايب واخوه؟ وببارك لها كمان على المولود الجديد، ربنا يوفقها في حياتها الجديده. رغب علي مكذب وانا ارجل من اخوه. دي حقيقة، أنا أرجل من أخوه عشان أنا مش بكذب، أنا بقول الحق، بس هما الاثنين كانوا بيكذبوا. مين قالوا يعني كلام؟ هو يعني راغب كذب لما قال إن أنا أنقذتها من دخول السجن. ليه مثلا؟ أنا ما عملتش حاجة. وليه كنت بدك تفوت السجن؟ مش عارفة، أسألوه بقى، هو عنده مشاكل تقريبا فكان لازم يقول كلمتين يعني، بس أنا مش عارفة ليه قال كده. هما ما شافوش مني بصراحة غير كل خير يعني. ليه قالوا؟ هم اللي ابتدوا. لا، لأنه راغب وخضر مشهد لهم يعني، هم اللي ابتدوا بأخلاقهم وبنبلهم وبشهامتهم. لو حضرتك بتشتغل في التلفزيون وليك أخ متعهد حفلات وضحك عليا في حاجة، ما ينفعش أنت تطلع تتكلم بلسانه، سيبه هو اللي يتكلم. فراغب أعتقد أنه نجم ما ينفعش يدخل نفسه في مشاكل ما تخصهوش، صح ولا لأ؟ يخليه في حاجته، في في شغله، لكن ما يتكلمش بالنيابة عن واحد ضحك عليا. دي حقيقة. فينا نعزمه ندعي له راغب عليمي على شاكو ماكو، وراح اساله نفس السؤال حتى هو يرد. مش هلا، على لا يقول الحق. بس بدنا نلعب لعبه. يلا. اسمه مقطع من مين؟ مقطع من جرح تاني. اقول لك انا غلطت مره وقلت على الرخيص غالي، جرحت قلبي وجرح جرح القلوب غالي. من النهارده مفيش احزان، مفيش احزان. من النهارده حب مفيش، ده كمان مفيش، ده كمان. الله يعوض على الأيام وعلى الليالي. يا ليل. إيه يعني غرامك ودعني؟ إيه يعني فارقني ولا رجع؟ ليه فاكر إن الدنيا بعدك مفيهاش ولا قبلك ولا بعدك؟ ده أنا بيك من غيرك مش فارقة، قدامك أهو لسه بغني. زميلتنا بالإعداد رولا نصر، ليكي شو عندها على تليفونها، اسمعي. بصوت حبيتك تنسيت النوم يا خوفي تنساني، حابسني مرات النوم وتاركني سهران. انا حبيتك حبيتك، انا حبيتك حبيتك. انت عمري. انا رجعوني عنيك لأيام اللي راحوا، علموني
حسين الجسمي. ايه حبيبي والله ما يسوى. لا هقول لك حاجة تانية ليه. بتشبه عليا مش فاكر عنايا، والشوق والغرام مش فاكر يا غالي، الشوق والليالي وحنية زمان. لو عامل نسيني هات عينك في عيني، بس انت فاكرني وقلبك ظالمني، واللي ما بيننا هان. ادعي لي لذكرى يوم ليك ويوم عليك. يوم ليك ويوم عليك مش كل يوم معاك، يوم ليك ويوم عليك والليلة ضاع هواك. يوم انت جالك يوم تنسى فيه النوم، لو تقول مظلوم هقول لك يوم ده جالك يوم. الله يا شيرين، الله يا شيرين، الله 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 على صوتك، الله على صوتك. عن جد فظيعة انت. يعني عندهم حق اللي قالوا لك. اكيد عندهم حق، عندهم حق ونص. شيرين حبيتي مرتين، تزوجتي مرة وتطلقتي، وعن زواجك الأول بتقولي إنه ناسية، ثم خطبتي وانفصلتي. لا لا لا، أنا اتجوزت وحبيت واتخطبت وخلاص وبس. يعني اتجوزت مرة وما حصلش نصيب، ما ارتحناش مع بعض، وحبيت بعديها وبعد كده اتخطبت، وأنا دلوقتي فاضية. فاضية، بدك فتاة أحلام مثل عمر الشريف. إيه بحب شكله. وزملائنا نفصل بقى.